غنبدا. سادتي والسلام عليكم. اليوم في كيكون المملكة المغربية، اليوم في الماريكان 170 رموك لدة الشتاء، 145 من النارية 45 بكشليط لدها الواد، 770 و80 متر شوية، 700 متر، 3 المترات، 3 القناديس، 27 بن حمد، 30 خريبكة، سطات فاصفاط، وانماس الشاوية 40 متر، ولاد محمد الشاوية 60 ديال البرد جاتهم في الليل البارح مع 2 ديال الليل. اسيدي 120 بركة و120 دجاجة و120 شكوى، 120 لدها الواد واد وقواق، 140 60 مراكش خنيفرات تازا، تازا 140 مراكش 150 متر.